تدور الهضرة وتولي عندك اختي. ما كرهتش صراحة كنت حدايا شي بنت انا كنتعاود انا وياها، كنصاحبو الزيافه اختي وكنصاحبو العقاق، كنتعاودو قايلين صبر خليني نضرب عليكم طراكم. مزيان بصح واخا البرد، شوفي نقول لك اقسم بالله العظيم باقي مسخسخ، باقي مدقدق، باقي مفرشخ. قول لي شادني مفرشخ النفسه خاوي. ورغم هذاك الشيء كامل يا اختي باقي كنحس بالسعادة وكنحس راسي انا انسانه مقده ندير كلشي. انا ما كاينش اللي بقى فيا يا اختي، عكس شي ناس كيهضروا في الزوامل، قلت شي ناس كيبهدلوا في الزوامل، قلت شي ناس كيطيحوا من الوابه، ما غنبقاش نقول الزوامل اللي كيطيحوا من الوابه. جوج الجرثومات اللي شفتهم انا بلا ما نبقى نهضر بالاشخاص لا mais غنجرتمهم وغنهضر بال langage ديالنا ديال المغربية ديال التراث. واحد يا اختي جوج جرثومات، واحد جوج مقمحات، واحد جوج مساليات، واحد جوج مشرشمات، واحد جوج خانزات، وحده منهم قالت لك واحد جوج ثلاثة وحكاو الواد. العيالات ردوا البال من الوابه، راهم كثروا، ردوا البال من رجالاتكم. انا بغيت نقول لاختي الوابه لا كثروا ما كثروش ضرب باك. اول نقطة لهاد ختني هادي مقرصت الوجه. ثاني حاجة اختي اللوابه لا كثروا راه حيت اللي بغاهم اللي كيضرب اللور راه حتى هو كاين موجود. اذا علاش كثروا اللوابه؟ علاش اختي واش اللوابه جاو كثروا؟ لا احببت اعرف اختي واش اللوابه وجاو كثروا. راه الحلوة يا اختي كثير، بنادم باغي يضرب الخرزه صافي مابقاش باغي يطب. اذا رجالاتكم ماشي غتحضرهم الراجل، ما كيتحضرش بحال دوك بحال مالك مريض راسك. واش الراجل بغى يمشي يتصاحب مع لوبيا عادي يتسناك انت تقابليه ولا تحضيه ولا تزينو تذوقي ليه باش هو ما يتصاحبش مع لوبيا؟ هو كان عاشق لوبيا راه عاشق لوبيا، راه ما عند امك انت ما ديري. الا كان هو باغي لوبيا راه باغي لوبيا، اذا انت ما عندك ما ديري. غتهزي كفوفك السو وغتدعي الرجال الله وغتقول يا ربي الحبيب ياخذ الحق هذيك اللوبيا فرقتني على راجلي. هذاك الفقيه بوطاقيه كانت تخشى فيا صدق تخشى فيها داك عليه اللوبيا راه يدحسن معاك على كلشي اختي، ما نخليوكش ها نقولش ما ديهش كلشي. الماكياج حنا الاولين، كلشي حنا معاكم فيه يا اختي، حنا وراكم دابا نطاولوا باقي ما شفتوا والو. هادشي غير شوية من هداكشي اللي بغيناكم تشوفوا، باقي في غادي تشوفوا العرار معاه الكراكر. راه كاين شي لوابه راه تخزروا ما كتشوفوهمش. الكركار جيبي كاميون وتشارجيهم بحال شي بهايم تعاد تشارجي. كاين هادي الزوامل اختي، الزوامل المغرب اصلا ولا كامل دابا. انا فقدت الامل في بلدي السعيدة، انا بقيت تنقول فينا هما الرجال خايفة غير نهبط للمغرب نبغي ندوز ديال ال congé ديالي ونبغي اختي نتقلش ونبغي داكشي طق وما نلقاش يا اختي اللي يخبطني. هادشي اللي وليت خايفة منه يا اختي. ترى الوباء ها راه عندي الواتساب غادي يطرق بالجروبات ديال الوباء كيغوت عندي الواتساب وكوكا الله خرجني كيقول لي بلوكيني النمرة كيطفيوها لي كيقول لهم خدام كثرت الزوامل اللي ولاو. المهم الزوامل راه فيهم وفيهم، ما كايناش غير الزوامل اللي كتشوفوا classe، كاين الزوامل اللي هما ميكروب، كاين الزوامل اللي هما خايبين، كاين الزوامل اللي كيسكنوا في البادية، كاين الزوامل حيت الزمله راه ماشي كتجي كتختار هذا classe ولا هذا زوين ولا هذا non. الزمله كتشد طرف حبوله وبانت كتجر كلشي اللي بان لك قدامك كتجرو. اذا راه ما كاينش زوامل، تقدروا تشوفوا شي زوامل كيغيلفوا، تقدروا تشوفوا شي زوامل ما عندهمش الشكل ديال الزامل، هو زامل كي اختي هاد البيره هادي النم كتقدر بها هذيك بحال النفاطه. المهم ما علينا، راه كاين شي لوابه كيف ما قلت لكم البنات خايبين ما غيعجبوكمش، غتقولوا ويلي على لوبيا كي دايرة حالت انا فاهمه شاف ما دوزاش قرعه، ولكن هادي تقيه على امك يا ولد القحبه، ولا تقيه على اختك، ولا تقيه على باك، ولا تقيه على دريك الطاسيل تمك كاملة سير عندها ودير لها بوع تبوع عليها يا الخانزه، تجي تقيه عليا يا ولد القحبه هذاك البيض اللي واكل ديال المدلول يا الرخيص يا موجه. المهم خلينا من هاد البوزبال هادو، هاد المراجلين هادو اللي كي السبان والنهبان، خلي نتوما منبع نتوما خلاصكم بوحدو. خلينا نسلم هذيك صاريبول، ديك صاريبول الكفاته العنابه قالت لك يحطها بجهنم وطاحت ما خلاتش للوابه. هذه صاريبول، هذه مغمضه الوجه، شو الوجه ممسوخه هذيك، لا لاحظتوا في الوجه. من بعد غادي نبوست لكم واحد التصويره ديالها وغتشوفوها هي شنو استفدت من هاد الشهرة كاملة. هاد صاريبول، هاد الشهرة كاملة اللي عندها شنو استفدت منها، هي شبعت في كرشها حيت كتضيع بالجوع مسكينه، الانسان كضايع بالجوع ما لقيتها ما تاكل. الا جيتو تلاحظوا علاش ما كتبوسطي هي حتى شي تصويره ديالها قديمة، راه سوا كي كانت راه قديمة. صاريبول راه مسكينه كتحالتها كتمبهدله كتقيل تقحب في الشارع مع الزوامل، راه غير الزوامل اللي نقدوها، الزوامل اللي كانوا كيوقفوا جنب الوابه هي اللي كتعايرهم دابا تقول لهم حطها بجهنم، هما اللي ما خلاو ما زوين ما داروا معاها في مدريد، وقفوا معاها وساعدوها وطوروها، وهذاك الخنز ديال الفم ديالها وهذاك البالابرات الكلمات كامل اللي عندها جابها من عند اللوابه. في كاينه شي بقه غتغلب زامل، في وريني جبدي لي انا بنت في هذه الكره الارضية غتغلب لوبيا، ما كايناش شي القحبه كتقلص فوق اللوبيا، اللوبيا دائما مقلصه. عرفتي علاش؟ قولي لي علاش، قولي لي علاش. ماشي حقره للانثى البنت المراة، non. اللوبيا المراة فيها 99 شيطان. اللوبيا قالت انت ما تعرفيش بينا حنا قفلوميا صافي سدو. واش فهمت؟ اذا اللوبيا دات من الراجل ودات من الزدام، دات من الانثى. اذا حنا كنبقاو اذكى وحدين في العالم، بغيتو تعترفوا بها ولا ما تعترفوش بها هذاك الشيء كيخصكم، حنا ما عندناش problème، ولكن هذه هي الحقيقة والواقع. اذكى ما يكون في العالم هما اللوابه اللي كيعطيو العار. ايه الا بغيتي تولي اذكى وحده خصك تبقاي تعطي العار يا اختي، ذكية خصك تكوني ذكية اختي. دابا هاد الخانزه هادي، هاد المجرده اللي قالت لك حطب جهنم، هي حطب سيدنا موسى واقيلا. انا ما فهمتش، بدا كاينه وحده خانزه كلبه ما عندش امها الهوية، والديها سامحين فيها حرامية ديال الزنقة من الطفولة ديالها، وهي معقدة ومريضه نفسانيا مع نفسها وكتعاني مع نفسها وكتخدمها في القحوب، كدي الشارع طول كتجيبو عرض العام كامل وهي كتقحب ما كتصورش حتى ما تاكل، العام كامل وهي كاريه بيت ما عندهم حتى appartement بحال الناس، كتجيب كتعاير في اللوابه كاملين. انت باش دخلتي اللوابه يا بالقحبه، انا نهار اول مرة حطيت رجلي في اسبانيا كاع ما سعيت الخبز كما سعيتيه انت، وكاع ما بحال اللي سعوا بزاف ديال اللوابه. هاد الكلبة هادي كانت عاهره وباقا عاهره. هاد الميكروب هادي صبري نضرب لك طراكو اختي لا استحمل. شتي انا تجي وحده بنت دارهم، تجي وحده داخله سوق راسها وما كتعرف، ما عندهاش علاقة بالقحب وما عندهاش علاقة باللوابه، غنبقاش فيا الحال واخا تعاير اللوابه ما يبقاش فيها الحال. علاش هذيك بنت دارهم تستحق اي حاجة قالتها ضدي او قالتها ضد هذوك اللوابه ما كاينش مشكل، ولكن كتشوف وحده عاشت مع اللوابه، تبهدلات مع اللوابه، ضربت الزنقة مع اللوابه، كلات من الطواصي مع اللوابه، سلعات في الجمعيات مع اللوابه. هي كي الكلبة، هي غير اللوابه اللي كانوا كيديروا فيها الخير، غير اللوابه اللي كانوا كيجيو منها في مدرك، ما كانوش اللوابه كره كلاو زدام لبوها، كانت خفيفة كطير، كانت شحال من بنت كتبغي تشدها تاكلها، راه سكينة، سكينة كتشدها واحد المرة غتاكلها. في المهم تخبات هاد الكلبة هادي، تخبات في اللوابه، اللوابه دائما كيجيو منها كيطاكيو عليها، وراوها كيفاش تشيل الجمعيات، وراوها كيفاش تضرب البريكولات، احسن client كيخرجوه ليها، علموها بزاف الحوايج، عطاوها كلشي اللوابه، علموها هادشي كامل هي اللي فيه دابا عطاوه للوابه. كتعاير في الوابه كتقول لك حطها بجهنم، حتى هي القحبه لو كنا حنا وشوفوها مسكينه كيفاش بالعمى واش درنا، بالعمى واش درنا. وقت اش غنقول لكم، بغيت طبون امكم انا غاشي قنبوله تضرب الذنب والعالم الكره الارضية كاملة وتفني طبون ام الخحزه كامل. اختي ويلي واش البنت مسكينه ما كتنشفوش، قالت لك احطب جهنم. ودابا بغيت نعرف هذه اللي كانت تقول احطب جهنم، حد ليل ما قحبات مع الزوامل، حد ليل ما كانتش كتنشفو، مدريد كاملة دوزتها، مدريد كاملة خرجتها، مدريد كاملة كتعرفها كلباويه. مازال حنا كنشوفوها مثلا في انستغرام اللي كنشوفها في اليوتيوب، كتبان لنا واحد اللي هي شخصية وهي مشهورة، كنقولوا حنايا راه هنا نبات، تتمني انك تجلسي معاها ولا كتمني انك تهضري معاها، في نفس الوقت من كتعرفي الماضي ديالها او كتشوفي كتجلسي في البلاصة اللي جالسة فيها هي déjà، كتلقايها خنزتها بالقحبه مرقتها، كتلقايها حمضتها كاع الديسكوات ديال مدريد كلهم كيعرفوها، ما كاينش واحد ما كيعرفش. غتقول لهم صاري بول البواله يقول لك هذيك الكلبة ما كانش عندها حتى باش تخلص الشيشة، كانت كتصوني على الجيران ديالتهم اللي كانوا كيخلصوا لها مسكينه الشيشة، كانت كتعصر عليها في الديسكو مع القحاب كلهم شادين الصف مساتفات كيتسناو في الزلاله يجيو يتقداو. شحال كيخرجوا هاد البنات هادو في مدريد ولا عندهم حنا في اسبانيا كاملة 50 اورو 90. البنات اللي هما راسينات كيقحبوا مع السماده كيخرجوا 300 400، ولكن بحال هاد المونغوليه اللي وجهها رباعي، وجه قدو قديش، الوجه كارسه فوق خبزه مربع، النيف العينين ما كاينينش، العينين عاد تقب وهرب، العينين ديال يهودي يا اختي، العينين ماشي ديال وحده مثل هذيك اصلا المونغوليه. وقالت لك انا زينة ويلي واش كتضحكي على راسك صاريكون تقليد، ما تقوليش كتضحكي على راسك. واش انت كتشوفي وجهك في المراية وهكاك المراية كتيقيها يا اختي، حسوم عليك حرام عليك، هذاك الوجه وهذيك التسكر كاملة وهذيك السباعيه كاملة، انت ب 7 اشهر اصلا ما كاملاش حتى في الولادة ديالك يا بنت القحبه. انت normalement خصنا نتولدو حنا على 9 اشهر، انت يا بنت القحبه مولودة على 7 اشهر. وهاد الخيوبه وهذوك العينين عندك ديال الثقب وهرب، عين تخرا وعين تقلب على الكاغير. قالت لك لا حاجة والواد انا زينة، قالت لك انا فورمه والفورمه ديالي طبيعية. لا انت فين كتخسر الفورمة ديالك؟ مالك الفورمة الطبيعية ما كانتش عندك اختي هادي شحال باش كنتي دايرة كيسلوكيه ما كنتيش تشبع حتى في كرشك خبز. انت فين ما كانت خارجه congé اني وينين كما خلاتها غيتا يا وجه الضبع. دابا دخلت عليكم bonjour، لا هذيك فورمه طبيعية وهي كاملة اصلا، هذيك الانسانة ماشي كلها ماشي طبيعية، هذيك كاملة غير في القرعة، هذيك محالوش تكون مزيوده مكموله، هذيك كاملة في القرعة وما خلاتها في الطبيب سمحت فيها وزادت صافي. البنت خرجت من الطبيب من كبرت. شوفي نقول لك كلشي، كل واحد فينا باين الماضي ديالو، الانسان تيكون باين الماضي ديالو. هي باها في اوروبا، امها في اوروبا، خلاوها ملاوحه بمرت باها ما كايناش في اوروبا، ما كايناش في المغرب، امها عايشه في اوروبا. علاش كتكذبيها بنت القحبه؟ علاش كتبقاي تهربي، كتبقاي تلعبيها، كتقول انت حقيقتك معروفة، اللعمة في الظلمة يا بنت القحبه. انت يا بنت القحبه كابره غير في الخيريات، ومتي في الخيريات يا بنت القحبه، وطلعتي اسبانيا بقيتي كتسعي في الشدوقه، ومتي في سعيه الشدوقه يا بنت القحبه، ومتي في الشوارع كنتي كدي شارع وكتجيبي عرض يا بنت القحبه، وما خليتي ما قحبتي وما خليتي ما هزيتي. قالت لك حق الولاد انا ماشي قحبه. اختي انت مكة انا ما كنتيش قحبه، وانت كتحشيه يا بنت القحبه حتى من بنتك حرامية ديك اللي والداه، هذيك القحبه اللي طالعه هي موراك وغطلع في عينك وطالعه كتشبه طبون امك يا بنت القحبه، وما كاين لا ملائكة قلاوي. انا طبون مخضر ولا يابس حد الحرامي كيبقى حرامي والد الحرامي. انت حرامية يا بنت القحبه وبنتك حرامية، غتموتوا حراميا. الصلاة على النبي. ما فهمتش انا هاد الانسانة هذيك قحبه خانزه هبيله ما عندش طبون امها اصل بدون اصل، والانسان ملي تيكون بدون اصل تيتسمى حرامي. اذا عائلتك ما نسبوش عليك اختي، انت حرامية ما تقولي ليش عائلة. انا اختي انا ما خليت ما درت، با باقي كينسب عليا، صيفط في المساجات تهضر معايا الحامض، صيفطيه لاختك وصيفطيه لامك وعطية للقحبه ديال امك هذيك المارجه اللي كتخدم في الديور، ترقد به الدجاج يا بنت القحبه، حيت الدجاج كتاكلوه زفر. واش فهمتيني الخانزه؟ غير ربي كنشوف لقيتيني كنضرب ديك المونغوليه هذيك موجه اللي عين تخرا وعين تقلب على القاغيط، قالت لك لا حق الواد زدينا ولي عينين امك زلايف، كل وجه كله مكرفص، كله حجبان ما عندهاش ممحيا حق الله. امني السكات انا كتسالي معايا، عندي واحد الصورة ديالك كنبقى نشوفك كنبقى نتعجب، كنقول يا دي اللي دارت الروينه وعاد زادت من الفوق. شنو قال لك؟ لا غير طلعي طلعي، قولوا لي بغيتي طلعي، ما تقوليش قالت لك حق ولاد ولات مغنيه. وليت يا اختي داك الصوت. انتي نهار اللي كنتي كدابزي مع الفنانات ديال المغرب كنتي تقول لهم الدبانات. اذا اختي شنو هي دخلت عليك بوجه الله؟ هذوك بعدا كنا الفنانات ما خلاو ما داروا ما خلاو في غناو. انتي شنو اختي؟ انتي راه ماشي دبانه، انت يا بنت القحبه راه حشرة، ما كاينش اختك في العالم، حشرة تخلقتي بوحدك في الكون، ما كاينش شي حشرة كتشبه لك، حيت انت ما كتنسبي حتى شي واحد في هذا العالم كامل، ما كتنسبي حتى شي واحد وما كاينش شي واحد كينسب ليك. عندك عمركم شفتوا عندها عائلة جالسين معاها، عمركم شفتوها كتهضر على شي حاجة اللي كتجر الحب، كتجر الحنان، كتجر العائلة؟ والو. يهودية بنت القحبه كتخطف الرجالة لعيالاتهم وتنصب على عباد الله ودير راسها مسك. اويلي صاري بول، واش انت كتساقي بهادشي كامل يا اختي؟ كتشوفي وجهك في المراية وتايقه في نفسك. انا كنت منك كنت طلعت عند صوفيا اختي كدارت لي اعاده الاصلاح، كنت دات لي الوجه ديالي، اما تقسموا لك بشاطور على 16، اما تكب لك عليه المازوط وتحرقوا لك وتعاودوا لك من الاول، اما تشوف لك شي ماكينة فيك تخشى بنادم كامل، تخشي كاملة كاملة، انت خصك تخشي complète parce que حيت انت اصلا ما فيك حتى شي حاجة كتصلح. هذيك الترمه عندك عامر عخرق ما فيها حتى شي خريه، عخره عمر الترمه قدام قداش عامر عخره وتوبول طبون زرق، طبون زرق حيت كيغيل. شتي انا نضربو في حماره وما نضربوش بوحدك بحال هادي، شتي انا نكون راجل والله تنحوي حماره ما نحويش دايرة وحده بحال صاريبول. عرفتي علاش؟ الشوافريه ديال المغرب، الطرافه، الناس اللي في السواق، المغرب كامل complète، والمغرب داز عليها كامل، ما خلاش شي واحد ما ناكاش في هذاك الشمال. نقولوا ماشي مشكل، الشماليين ما عندهمش هذاك الشيء مليح، كاع ما كيبردوا القلب. طلعتي يا اختي l'Europe، جيتي لمدريد يا اختي، شبعتي تقارشير في مدريد، ضربتي الشارع، قحبتي على ايامك الكحله، هزيتي الزابه، جلستي في الجمعية، ضعتي بالجوع، كنتي تقيلي الدورعه في الباركينات. انت كاع ما كنتي بحال الناس. دابا ربي الحبيب غناك، وربي الحبيب وصلك، وربي الحبيب سهل عليك، وهذاك التعاس وهذاك التماره وهذاك الذل اللي عشتي فيه في حياتك كاملة ربي عوضولك في الشهرة. شهرتي ربي الحبيب جازاك، حمدتك يا ربي وشكرتك، الله يفيد خميرتها. ربي الحبيب راه دار فيك واحد الاجر كبير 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 ما يعلم به غير ربي بوحده. عرفتوا علاش البنات؟ حيت ديك البنت c'est vrai تكرفات، شي ديك الطبون اصلا، هذيك الطبون غيكون وليدات بحال شي خوخه طايب، هذيك الخوخ اللي كيكون طايب الاخر ديال السطاق، هذاك الطبون ديالها غيكون طاب ومرج، بدا يسيل، بدا كيطلق الماء. ابخي انه غيطلق الماء، الريحة غيبقى يطلقها هذاك الطبون عندها. انا كنشوف غير شكلها كتغيلفني، غير الشكل ديالها كيغيلفني بلا ما نشوف هذاك الشيء اللي من الداخل، حيت انا عارف كيفاش غيكون. انا لوبيا وجلست مع البنات وكنعرف البنات كيفاش دايرين وعارف هما شنو كيسواو، ما غنحتاجش انا تنشوف. هذيك مسكينه دابا غتهزوا كفوفكم للسما وغتقولوا يا ربي الحبيب يوقف معاها ويكون اخر احسن من الاول. دابا راه جالسة كتلصق على اليوتيوب، هذاك الصوت عندها المزغب اللي تحشيه بمنجل، الصوت مضعوق، لسانها كتبغي تسرطو ما كتبغي تغني، ما كتلاحظيهاش. لا اختي لاحظي كان داك الصوت كيخليكم نتوما تقتنعوا بالله. هذيك راه مغنيه اختي، انا سمحوا انا اختي ما تقوليش هذيك مغنيه، والصوت ما كتبغي تغني البنت كتسرط الصوت ديالها كيمشي، يعني كيجيو الناس كيجريو وكيجريو. اوي. اويلا مغني ضحكاتني من قلت غنخرج كليب جديد. اويلا الكليب راه اصلا تي كليب، داك الضحك اللي دايرة في راسك راه هذاك كليب، هذاك ماشي كليب اللي تما هذوك البوزبال اللي تابعينك، هذوك اللي تابعينك بال faux compte تيتحرك راسك. دابا انت كنتي وصلتي صافي، وصلتي للقمر، طلعتي الواد وشفت رجليك ونسيتي هذاك الشيء اللي داز عليك، حسبتي بحال اللي عمرو داز عليك. غتشدي شوفي حبي، غتشوفي تشدي واحد المراية، هذه نصيحة من عندي، غتشدي واحد المراية وتحطها قدامك بحال الحقيقة وغتواجهي راسك وغتقول يا ربي الحبيب اش هاد الخيوبه هادي عطيتيني، وغتبداي من اليوم غتبداي تظهر ربي الحبيب انه يبدل لك شي حاجة في الجمال ديالك. قلت لك حتى اختي العينين عندك كلهم ما كاينينش، العين اختي متفاصله، العين كاع ما كاينه مضروبة بحجره اختي، سمحي لي ما تقوليش وكتقول لك زينة العينين زلايف وقالت لك زينة. انت ما خليتيش الزينات ما يقولوا الزينات شنو غيديروا؟ الزينات غينتحروا اختي، الزينات عرفتش شنو غيديروا؟ اش اختي المازوط غيكبوا راسهم غيتحرقوا باش انت قلتي الزينات. انت مين جاك الزين اختي؟ وانت مين جاك الزين؟ انت مين جاتك الفورمة؟ انت مين جاك اصلا؟ شوفي نقول لك اختي واحد الحاجة، شوفي نقول لك الا كان بوزبال عطاك قيمة وداك الجهد ديالك اللي دخلتي به ديال الهبال عطاك قيمة، راه ما بقاش ساوي، بقيتي ساويه حتى شي خريطة. دابا انت غادي الموت كيحوت، الماء كيحوت، الحوت كيموت لك يا المدلوله. راه غنشتي لي مريضك راه حطيت ذنبك في السطر ولا جاي طالك، انا ما خليتكش، جبت لك التراب كتواصل، جبت لك المعدة ديالك راه جبتها لك، ولكن عندك الزهر غاتيني مثال قبي وشبعانه تغباريه مع كري ما فيا ما نبدا نهوهو ونغوت ونجبد داك الشيء ديالي الشر ديالي. عاد جالسة كتسب في المغاربة وكتعمي عليهم كاملين وجالسين هما كي الكلبات. انا باش عرفت المغاربة كاملين لما تحكوش اختي ما يعطيوش الريحة المغاربة ديالنا، ويلي والله ما سبيتيهم وما عطيتيهم وما عطيتيهم وانا تبعوك. بينا يا اختي الناس مابقاش يديهم الناس باللوابه، كلشي قالك 2020 غير ديال اللوابه، 2020 ديال اللوابه، 2021 ديال اللوابه، و2020 يا القحال واش بينا كلشي كيموت علينا. اختي شنو درنا لكم؟ شنو كتصرفوا علينا؟ كتعطيونا شي حاجة، كتكلونا خلنا شي ديال الطحين هاد الباب، كتقسموا معنا في الخلصة ديالكم.